سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. قم الليل إلا قليلا سبحان الله. نصفه أو انقص منه قليلا. سبحان الله ما شاء الله. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل. سبحان الله.